السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. في هذا الفصل الناس كلهم كيكحوا، كاين الكحة، كاين السعال، كاين ضيق التنفس، الرأس كيضر، العين كضر، الظهر، بزاف ديال الآلام كتصاحب هاد الكحة والسعال. هنا دابا واحد الوصفة طبيعية، لأننا لو كنديروا الدوا كنبقاو نحسوا بأن الجسم ديالنا راه كيعاني بزاف. غادي نديروا واحد الوصفة طبيعية اللي هي زوينة. وشكون اللي غادي ياخد هاد الوصفة الطبيعية بجوج ديال الطرق؟ شكون اللي غادي ياخد بالطريقة الأولى وشكون اللي يستعمل بالطريقة الثانية، وعلاش ما غنستعملوش كاملين بالطريقة الثانية؟ المهم تبعوا معايا، راه هاد الوصفة كنديروها بواحد المكون اللي كيكون عندنا موجود في المنزل، وهذا المكون محبب خصوصا يوم الجمعة، اللي هو غادي نديروه هو مكون آخر، جوج ديال المكونات فقط. غادي نشوفوا هذا المكون او هذه الخضره اللي هي اللفت. غادي ناخذ هكذا واحد اللفته. هاد اللفته من في اغلبيه الاحيان كنحتاجروا حنا اللفت، كان نحتقروه لان ما كنديروش بزاف ديال، نقدروا نديروه في لازوب، نقدروا نديروه في الكسكسو، ولكن ما كنديروش في بزاف ديال الطبخ المغربي. لذا هنا غادي نستغلوه، هو راه صحي بزاف. اللفت راه صحي، عنده بزاف ديال المنافع الصحيه. من الاحسن كثروه، اللي عزيز عليهم يديروه في لاسوب، راه زوين بزاف. المهم هنا غادي ناخذ واحد اللفته اللي غتكون بيضاء، ولا حتى اللفت مكور، اي نوع ديال اللفت. اللفت داك مكور الصفر، ولا اللفت داك المكور اللي فيه الاحمر والابيض، اللي فيه الغوز والابيض، ولا هاد اللفت الابيض هكذا الطويل. المهم اي نوع ديال اللفته. انا خديت واحد اللفته بحال هكذا ونقيتها. من الاحسن نستعملوها بهذه الطريقه ديال التنقيه، لانها راه كتعطينا واحد الكميه كثيره ديال هاد السيرو اللي بغينا نصايبو. وغادي ناخذ هاد الاله اللي نفرغوا بها الخضره، ولا نفرغوا بها التفاح. بعد التفاح الا بغينا نستعملوه في الفطائر ولا شي حاجه، ولا في الخضره كنبغيو نخويو داك الوسط ديالها. هاد الاله رخيصه وفي نفس الوقت كتفرغ لنا الخضره مزيان. حنا هنا انا غادي نستعملها لانها عندي، اما اللي ما عندوش ماشي ضروري باش نديروا هاد الوصفه غادي نشريوها، لا، غادي نستعملوا غير الموس. غير الموس يكون بوانتي، يكون مقمقم شي شويه من القدام، راه غادي نخويو به هاد الفيته بحال هكذا. انا قسمتها على جوج باش غادي تعطينا واحد الكميه اكثر. غتعرفوا علاش كل وحده غادي نديرها في كويس وغتعطينا واحد الكميه اكثر. إلا درتها غير بوحديتها مع هي طويلة ما غتعطينيش، ما غاديش، خاصني نخليها واحد المدة أطول. أنا هنا غادي نخليها غير واحد 3 سوايع ل 4 سوايع، وغادا تعطيني هاد السيرو اللي أنا بغيت. غنقدر مكون تاني نستعملو إما السكر حبيبات اللي هو سنيدة، وإما العسل. العسل البنات اللي بغا ياخذوا للضوا ما ياخذش داك العسل اللي كيكون اللون ديالو فاتح، ياخذ بحال هاد العسل ولا بحال هاد الاخر. انا بقى عندي غير كميه قليله لان كنستعملو بزاف. هاد العسل هاد الاخر اللي عنده القفاله ديالو هذا مكتوب دغموس، راه ديال الدغموس. هذا راه شريته ما كاملاش ان سيمين، هنا كنستعملو دابا لان الجو راه بارد، باش ما نديش جنوب سيمانه ولا مع 10 ايام. المهم غادي ناخذ شويه هكذا ديال العسل، وغادي نديرو في هاد الحفيره اللي درت. صافي ساهل بزاف. وقلت لكم البنات اللي بغات تخوض العسل للدواء، تخوض اللي كيكون اللون ديالو قاتم داكن بحال هكذا، ماشي بحال اللون ديالو يكون فاتح بحال ديال الليمون، لا. الا ما عندكش استعملي ديال الليمون، لا ما عندكش غادي تستعملي حتى السكر حبيبات. ولكن من الاحسن للصحه ان ناخذ دائما العسل اللي كيكون اللون ديالو قاتم بحال ديال القزبر، بحال ديال الدغموس. المهم دابا خديتهم بحال هكذا وغادي نغطيهم، عمرتهم بالعسل وغادي نغطيهم وغنخليهم واحد 3 سوايع ل 4 سوايع، نكمل معكم الوصفه. اما نتوما الا بغيتو تستعملوها غادي تخليوها ليله كامله، من الاحسن ليله كامله غير فوق سطح العمل. بالنسبه للوصفه الثانيه، انا هنا خديت واحد جوج لفتات صغار بحال داك اللفت الابيض الطويل اللي استعملت في الوصفه الاولى، وواحد لفته وحده دائريه. ما بغيتش نبقى ننقي قدامكم ونقطع، غادي نطول الفيديو. وغادي نطحنهم. قبل ما نطحنهم غنضيف عليهم، ما غاديش نضيف هنا العسل. بالنسبه اللي ما عندهمش العسل راه ساهل ديرها غير بالسكر حبيبات وديريها باللفت. غادي نضيف هنا 3 ديال الملاعق، راني ضفت 3، غير صورت غير جوج. 3 ديال الملاعق بالنسبه لهاد الكميه. وانت عينك ميزانك، بحال كل لفته صغيره او متوسطه ديري لها ملعقه كبيره مملوءه من السكر حبيبات. وطحنتهم وغادي نخلي هادو كاملين واحد 3 سوايع ل 4 سوايع ونرجع معكم. من بعد ما دازت هنا خليتهم انا 4 ديال السوايع. غادي نشوفوا الكميه اللي عطاونا ديال السيرو. شفتوا الكميه اللي عطاتنا هاد الاولى والثانيه، حتى هي عطاتنا واحد الكميه اكثر شويه.
نتوما خاصكم تخليوه ليلة كاملة. أنا باش نصور بغيت نوريكم، خليته غير واحد 4 سوايع، 4 سوايع ما كاملاش، 4 سوايع إلا ربع، وغادي نوريكم بأنه راه كيطلق واحد السيرو. شفتوا هنا طلقت أكتر، داك النصف اللي كيكون فيه الماء أكتر، راكم عارفين النصف اللي كيكون بعيد على الجدر كيكون فيه الماء أقل. هنا كيف ما كتشوفوها نتوما غير 4 ديال السوايع ما كاملاش ورطابت. إذا هذه غادي نخليها، أنا غادي نرجعهم في الكويسات ونسد عليهم ونعقب نعمرهم بالعسل ونخليهم. هاد الوصفة ديال العسل زوينة بزاف، غادي نقول لكم لمن غنعطيوها بالضبط ولمن نقدروا نعطيو الأولى وشكون اللي ما نقدروش نعطيوه الثانية. الثانية نقدر نعطيها شي حد وشي حد لا. هاد الثانية هي اللي درت فيها السكر حبيبات. غادي نشوفوا الماء اللي غادا تطلق لينا. أنا خليتها في هذاك الطحان لأن ما غاديش نخليها واحد المدة طويلة، خليتها غير 4 سوايع ما كاملاش، وغادي نصفيها بهذه الطريقة حتى نصفي ديك الكمية اللي عندي كلها. شكون اللي ما غاديش نعطيو هاد الوصفة الثانية ديال اللفت اللي فيها السكر حبيبات، ما غنعطيوهاش للدراري الصغار، وما غنعطيوهاش للناس اللي كيعانيو من الغازات في الأمعاء. صافي كتعطينا هاد الكمية هكذا كثيرة. الناس اللي كيعانيو من الغازات والكرش ديالهم منفوخة، خصنا نعطيوهم هذه اللي فيها العسل، لأن داك الجهد ديال اللفت كيهرسوا العسل، والعسل رانا حنا عارفينه بأنه صحي بالنسبة للأمعاء والمعدة. أما بالنسبة للأخرى وما نعطيوهاش كذلك، هذه ما نعطيوهاش للأطفال الصغار، نعطيوهم هذيك اللي فيها العسل. وهذه نقدروا نعطيوها نيمبورط كي، غير ما يكونش صغير وما يكونش كيعاني من انتفاخ ديال البطن، حتى هي راها زوينه بزاف. اما بالنسبه ديال العسل نعطيوها للدراري الصغار، الناس الكبار اللي عندهم انتفاخات ديال الامعاء وديال المعده، ما عندها حتى شي مشكل. الطريقه باش غادي نستعملوها هو اننا نعطيوه واحد 2 معالق حتى ل3 في النهار. يعني ان هذه الوصفه الا درناها بالعسل ولا باللفت راه ساهل، ولا بالسكر حبيبات راه ساهله، نستعملوها يوميا من الليل لليل. وديك الكميه اللي عندنا غنستعملوا على حسابيت عدد الاشخاص اللي عندنا كيعانيو في المنزل. الكميه اللي عندنا نضلوا نعطيوها لهم النهار كامل، وفي الليل تاني نستعملوها واحد يوم ولا 3 ايام ولا 4 ايام، سا ديبون على الحاله المرضيه ديال الانسان. راه غادي هاد الكحبه تفوت نهائيا. هاد الوصفه راها مجربه، نتمنى انكم ديروها وما ت... ما ت... ما تعولوش على الادويه بزاف، خصوصا في هاد كيف ما كنقولوا في هاد الوقت اللي هو بارد، وفي هاد الكحه والسعال اللي هو قاصح بزاف. دائما نحاولوا اما نديروا هاد المواد الطبيعيه راه كتكون بدون سلبيات، يعني ماشي بحال كثرة الكينة وكثرة الأدوية والسيرو كيسيء لينا المعدة ديالنا والأمعاء، خصوصا لي زونتيبيوتيك راكم عارفين كيضرونا في المعدة وفي المصارين بزاف، وخصوصا بالنسبة للدراري الصغار. من الأحسن أن في هاد الكحة اللي كاينة دابا نكمدوهم يتغطاو مزيان ونديروا لهم هاد الوصفات الطبيعية. هاد الوصفة راه مجربة، نتمنى أنكم تجربوها وترجعوا لي في التعاليق، ديروا واحد لايك زوين. السلام عليكم ورحمة الله.